باش تعلمت انا نركب عوده قرضت عندي 23 عام. هاد الخيل علاش كنت نركب مهم قرضت عندي 23 عام. والله عمرني من الدار العودات، كالعوده كالمراه، اما تغنيك المراة ولا العودة. سمعتي؟ وجدة قلت لك باش تعلمت انا ركبت شريف 3800، شريته هذيك الساعة 3800. واحد السيد عمي شرا عود جابو من بني زمور، تيقول لي السي بوسكر بن صالح 120 هذيك الساعة العود دهم شريته بني زمور وجابو. وخرجت انا تنربع معاه، دزنا الراس على الراس ديال الخيل بالسلاح ديالك، بالسلاحات. كنت خدام جرات ديال الكسيده في الوزين، قطعت لي رجلي وبقيت تركب، يلاه 6 سنوات هذه ولا 7 ما تليش تركب. بهاد تنحيد الركابه ودير فردو وتركب، والحمد لله ما عمري طحت ولا كان ندعو عليه والديه شي حاجة راه تيسيكلوه. كانوا داعين عليك بالرضا كغتخرج مرضي، كانوا داعين عليك بالسقطه تخرج مسخوط.